المنظر مغري يا جماعة لكل عشاق البسبوسة والحلويات التركية، لازم تشوفوا الفيديو ده. هعمل معاكم حلا السميد التركي من الحلويات اللي بتدوب حرفيا وانتوا بتاكلوها. لعشاق الحلويات الطرية او زي البسبوسة تكون مسقية بالشربات او الشيرة، ومختلفة تماما عن فكرة رموش الست، ومن اسهل الحلويات اللي ممكن تعملوها ومش هتاخد منكم وقت ابدا. اي حد يقدر يعملها لان مكوناتها بسيطة وخطواتها بسيطة جدا، وممكن تحفظوا الفيديو ده رمضان هتحتاجوه جدا جدا. اول حاجة نبدأ بيها الشربات او الشيرة. في البداية خلينا نتفق ان الشربات بتاعها بيكون خفيف، يعني مش بيكون وسط ولا تقيل، لا بيكون متوازن ما بين السكر والمية. كوبايتين ونص من السكر، كوبايتين ونص من المية العادية، وعليهم عصرة من الليمونة. ممكن نضيف بدل الليمون فانيليا لو حابين، يعني الليمون مش اساسي عشان السكرة وكده، هي مش هتسكر لان شربتها خفيف. بعد كده هنرفع المكونات دي على نار تكون عالية. في البداية هنقلبها كده تقلبتين عشان نتأكد ان السكر داب تماما، وبعد كده اول ما بتبدأ في الغليان بنهدي بقى لمدة 5 دقايق. هو دلوقتي بدأ في الغليان، هديت شوية وبعد كده طفيت وهنسيبه يبرد على ما نحضر العجينة بتاعة الحلويات. هنحتاج كوباية من الزبدة الدايبة، ما تكونش سخنة ولا دافية، بدرجة حرارة المطبخ عادي. كوباية من السميد البسبوسة او دي السيمولينا، وهنزود عليهم كمان كوباية من جوز الهند، ممكن نص كوباية يفضل علشان خاطر ما تكونش كتير فيها، وكوباية من الزبادي. واحلى حاجة ان كل المكونات بالكوب، يعني كوب من كل حاجة. وهزود عليهم بيضة فانيليا، وهنقلب المكونات دي مع بعض. يبقى كده ضفنا كل المكونات مع بعض وهنقلبها كويس جدا. وانا هسيب لكم المقادير بالكوب بتاعي، يعني وزن قد ايه بالجرام علشان تعرفوا. بعد كده هزود البيكنج باودر، تكون معلقة صغيرة كده. وبالنسبة للدقيق احنا مش بنعايره بالكمية، لا احنا بنضيف كوباية يعني شوية بشوية. انا ضفت اول كوباية وبعد كده زودت شوية لحد ما العجينة لمت معايا. احتاجت منه بالظبط كوبايتين الا ربع من الدقيق علشان تطلع معايا متماسكة زي ما هتشوفوا دلوقتي. العجينة بتاعتها بتكون طرية، يعني زي عجينة رموش الست، نقدر ان احنا نشكلها بكل سهولة، ما بتكونش يابسة او جامدة، لا لازم تكون طرية كده. ودول شوية الدقيق اللي فاضوا مني من الكوباية التانية. هناخد اول قطعة كده من العجينة وهنبرمها او هنلفها رول زي ما انتم شايفين كده. هنقسمها على قد ما ايدينا تقدر تفردها حلو. انا مش عاوزة حتة تكون رفيعة وحتة تكون تخينة، حتة متوسطة، لا لازم تكون كلها بسمك واحد علشان هتفرق معانا في التسوية. بعد كده بقى بنجيب شوية من السميد او دقيق السيمولينا اللي هو دقيق البسبوسة، بنرش شوية كده على الرخامة وبنلفها رول كده لحد ما السميد يغطي كل العجينة من فوق. وهنقطعها زي ما انتم شايفين كده بالسكينة قطع صغيرة وكلها قد بعض. لو حابين تقسوها بس هي مش محتاجة، يعني بالنظر ممكن تطلعوها كده. انا لفيت بقى كل الكمية كده، دي اخر قطعة معايا، وبحطها في صينية تكون ألمونيوم مش مدهونة حاجة، يعني مش مستاهل ان احنا ندهنها حاجة. وهندخلها الفرن على حرارة تكون وسط، بس يكون سخن قبلها ب10 دقايق على حرارة 180 او 190. المهم تكون داخلة فرن يكون ساخن قبلها بشوية. هتاخد معاكم لون ذهبي جميل من تحت وتشغله من فوق، وما تاخدش ازيد من 30 دقيقة عشان ما تحجرش او تنشف معاكم. وفي نفس الوقت ما تعلوش الحرارة قوي عشان تلحق تستوي. يبقى درجة الحرارة مهمة جدا، 180 او 190 في الرينج ده. اول ما تطلع بنسقيها بالشربات، هو يكون بارد وهي سخنة مولعة، وانا بحب اسقيها كتير جدا. وبعد كده بغطيها يعني 10 دقايق كده تتشرب من تحت، ولازم نقلبها على الجهة التانية. الحلويات دي هم بيقلبوها، يعني بعد ما بيعملوها كده بيقلبوها، هم مش بيغطوها، لكن انا بغطيها علشان تفضل طرية ويكون طعمها جميل. بعد ما بتاخد كفايتها من الشربات بتاعنا بنصفيها. الشربات اللي احنا صفيناه ده بيكون وقت التقديم جميل جدا، يعني بنحتاجه بعد كده مش بنرميه. واخيرا جت اهم خطوة احنا بنحبها كلنا وقت التقديم، ولازم وقت التقديم علشان تكون طعمها جميل جدا تحطوا عليها معلقتين 3 كده من الشربات، وبنغمسها في الشربات واحنا بناكلها كده. هي مش مسكرة قوي بجد، احلى حاجة فيها ان هي مش مسكرة كتير، يعني سكرها معقول، العجينة ما فيهاش سكر، فاحنا معتمدين السكر كله في الشربات او الشيرة اللي احنا عاملينه. بجد انت لازم تجربوها وتحفظوا الفيديو ده، هينفعكم جدا في رمضان. انا بعشق الحلويات التركية. اول قطمة كلتها حسيت ان انا باكل ميكس ما بين البسبوسة، نكهة جوز الهند فيها جميلة جدا. لازم تجربوها وشوفوا التقديم بتاعها بيكون كده، لازم ناخدها مع شوية من الشربات. اذا حبيتوا الفيديو حطوا لايك، جربوها وابعتولي الصور على الانستجرام. اشوفكم على خير، باي باي.